مزوج؟ هي مزوج. شحال من عام ديال الزواج؟ واه بزاف، هادي فوق 40 عام ديال الزواج. ما شاء الله، العشرة القديمه. بغيت نسولك شنو كاتب على مرتك في التليفون؟ شنو مسمي مرتك؟ اش مسمي؟ شنو كاتب عليها في النمرة؟ النمرة في التليفون شنو كاتب عليها؟ في النمره ديالي في التليفون. في التليفون سوسو. رب العالمين، والله جات تسنيت كلشي الا هاد السوسو هادي، ولكن معلم معلم الدلع. عدنا والعود احمد. واش الخوت هانيين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بافضل احوالكم وبصحه جيده. اليوم الحرارة حطمت الرقم القياسي، شي 230 240. الحرارة ديال هاد العام هادي والله الا فشكل، الله يستر تكون شي جهنم جياتنا ولا شي مصيبة كحل، راه هادشي راه بزاف والله الا بزاف. ومن هاد المنبر وبحال العادة ما غاديش ننسى نشكركم واحد بواحد على ال support ديالكم والمسانده ديالكم لهاد la chaîne، بصح شكرا من القلب. وحتى الناس اللي عاد التحقوا بينا ما تنساوش تحركونا شوية الدعوه، شوية ديال les j'aime، شوية ديال les commentaires، بارطاجيو مع اصحابكم، راه كلشي ديالكم. يلا معشر بالقوات، ما غاديش نطول عليكم بزاف، ويلا let's go. بحالي بحال بنادم مصاحب مع واحد الدرية، هو يخرج عليا واحد الصديق قال لي تمشي قردة وتجي غزالة، ودرت بكلامه، ودابا انا كنتسنى ما جات لا قردة لا غزالة. انا بغيت قردتي والو ما جات، الله يلقالي في هذا النهار هذا. رب العالمين، وهاد صاحبك هذا ما قالكش خصك تكون انت غزال باش تلقى الغزالة، ولا حرام عليكم حلال علينا، وما يمكنش افرو. العنب. داميون قر اوكي. تشهد لا يتعاود تاني، بنادم بغا يتسطى في هاد البلاد. داميون كر اوكي. الأربع إيديس تقدم لكم présente، تقدم لكم الشاب حميد. حميد. ما بقاش راسي في اللحية دابا، ديك اللحية راه شحال من واحد ماشي شي واحد باللحيه تيقول لك هذا راه فهمتي اخينا واخونا، ما كيفاش كيقولوا، لا راه متقي الله. راه شوف راه كاين شي واحد تنقول لك لا لحية لا والو، راه تبارك الله راه كتلقى احسن من هذاك، فهمتي؟ ما نحكموش على المظاهر، يعني باللحيه ولا ماشي اللحية، ما عمرنا نحكموا على بنادم بلي ديك راه مزيان ولا خايب. وكيف ما قال دابا حتى هو راه كلشي تفربل، راه ما كذبش عليكم. حادثه وقعت، خرجت فيا طيارة. امي انت، امي انت، يا ربي تحفظهم. الله الله الله، امي انت رجلي، امي انت، امي انت خرجت فيا طيارة، امي انت خرجت فينا طيارة، امي انت درت كسيده مع طيارة، امي انت درت كسيده مع طيارة، يا امي انت شوش، يا ربي السلامة. الله يا ربي الحبيب، الله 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 على كارثة، احمد ربي وشكرته يا ربي الحبيب. الله يا امي انت. هذا راه انجاز، هذا راه انجاز. اول واحد الدراري غيدير كسيده مع طيارة، والواعر هو انه داكشي وثقو باش هضر مع حفادو قال لهم انا درت كسيده مع طيارة يتيقوه، ما يقولش طلقه علينا. اوف ما بغاش يجيني الناس. 3 بيلا هادي والله حتى 3 بيلا. عندي واحد الكلاريكس كناكل فيها باش ما يخناش فمي، وفمي راه ديما كنغسلو بالسينيال باش بلا ما تقولوا او هاد الصفوريه هادي، ها هاد الصفوريه هادي، هاد الصفوريه هادي راه خلاق خلاق، ها ها واخا نضل نحك بها. درت الفاخر ما خليت ما درت، ما بغاش يخرج ليا فمي، وما عمر فمي غادي يخرج. باش اللي تيشرب من الماء فوسفاطي ما عمر فمو غادي يخرج، ما عمر فمو غادي يخرج. لصقت فيا هذيك ديال ما على بالو، هي لندن، الله يلصقت ليا في راسي. المهم الخوت 3 ديال الليل هادي، تصبحوا على خير وطيحوا تركضوا، وغنشوفكم في التعاليق. غنشوف دي ماشي لوبيا بلديه، هذا لوبيا بلديه وبيتها ومفزكه ومرقده في واحد الخريه، الله يسمح لها. ربحت مليار غنصدق، عزيز عليا نبقى en panne solo، عزيز عليا الميزيري، مليار نصدقها. عندي ما ندير في شي مشروع، صافي بارك عليا شوية ديال اللي كيقول لك اللهم شوية شوية وبارك. هذا هو الميزانية بعينيها. ولكن كما تيقول لك اللهم ارزقنا القناعة. يقدر يكون الانسان قانع فهمتي الداخل ديالو راه صافي عاجبو هكذاك تيقول اللهم لك الحمد. والقناعة راه هي كلشي اصلا. سير الله يمسخك يوضح في عينك يا الكذاب، ونار على كذاب. راسي وصلنا لواحد العمر ما بقيت عارف ما ندير، قسما بالله. وشنو نتزوج ولا نمشي على الطبيب ديال الظهر، ولا نمشي نركب سنين، ولا نبدل النظاظر ما بقيتش كنشوف، ولا نمشي للحج، ولا نتسنى مولا ما يدي مانتو بالعكس. اكثر جوج د الاجيال اللي بصح تظلموا في الحياة ديالهم هما الجيل ديال الثمانينات والتسعينات. ترى تلفه صاحبي، راه الناس راه تنقول لكم 2000 ولا 2000 راه جاو مور زعما هاد ال génération هادو داروا شي حاجة، ولا des ingénieurs، اللي خدم خدم، اللي تزوج تزوج، اللي دار المستقبل دار المستقبل. وصحاب الثمانينات والتسعينات مازالين واحلين في ديك l'époque واللي منهم انايا. بقى فيا الصراحه، اقسم بالله صاحبي، زعما بقى فيا بزاف. كنبغيها بحال اتاي، غير اتاي فيه السكر هي فيها القواله. وراه سكر سكر بجوجهم مضرين بالصحه. ما عندك ما دير بالسكر السط، يعني بعاد عليها وعطيها اتساع. يا اخي انصاري حي الرياض، خوتي كي دايرين فيكم؟ عندي واحد المشكل ديال الجوية اللي فايت ليها، حطيتها عندكم هنايا في تيك توك وفي انستغرام وسميتو. الجوية هادي اللي عيد اخوتي، وكلهم صدير وكل حاجة سمعتي دايرة بحال شي جديدة هادشي اللي كاين. ودابا دابا تينوض تيقول غندعيك وغندير لك ونفعل لك ونترك لك، واش انا نقدر نحبس؟ انا مريض ما عنديش صحة، انا ماشي كاين شحال شي ويامي ولا تيزيد يدير ليا الشكامة. حشومة عليهم، قالك بغا يديرهم مستحيل تيصيفطوني للحبس باش نحيد من ال social media. علاش درت ليهم انا؟ حالتي ويامي قال لك. واش داك ليها ولد العبد؟ اش داك ليها؟ دابا هادشي كاع كان باش تبين للبنادم بلي راك صعيب انت خطر، في الاخر جبتيها في راسك هادشي. انا لله والدحمد. نبيع البترول باش نشري البصل، ولا باش نشري الثوم، ولا باش ندير البصل تاعي وندير الثوم تاعي وندير الحليب، الغبرة تاع الحليب تجيب 300 طن، ما تجيبش 310. واش يجيب لك الدلاع؟ واش يجيب لك القمح اللي يشري عليك انا ب 600,000 القنطار؟ نبيع البترول. اللي ضربوا على الحليب وضربوا على الغبرة. هذاك الحليب ديال النيدو كنعرفوه كيديوه زعما الناس اللي كيمشيو مثلا les guerres، مثلا الحرب ولا شي لعيبة بحال هكا، اللي كان متفق معاك كيمشيو كيديو داك الحليب بالغبره. ولكن عباد الله راه كاين شي حاجة سميتها البقر فيها الحليب nature، شي حاجة سميتها المعيز، كاين عطا الله من غتجيب الحليب. اي واحد كتلقاه كيهضر على شي حاجة بزاف يعني كتكون ناقصه صافي الخلاصة. كاينه هذه. الناس اللي مشاو لبرا تقولبتو، شو الدنيا كي ولات، شوف نقية. وكاين واحد العرض دابا في مرجان 8 ريبي ب10 دراهم وتنجمه 6 رجعات، حق الله. شو الدنيا كي ولات شوف. هي حاجة وحده، اوروبا الحاجة الزوينة فيها الحقوق ديالك مضمونه، الطبيب ديالك مضمون، التعليم ديالك مضمون، وفلوسك مضمونين الا خدمتي شي خدمة واحد ما ياكلك في رزقك صافي، هذا ما كان. اما راه بشر بشر، زبل زبل، حتى العقلية تقريبا بحال بحال، فهمتي؟ ومن الاخر المغرب خصو غير الفلوس، تكون خدام عندك شي salaire مزيان، المغرب احسن عيشه صافي. ما كنتي حازق ما عندك ريال خويا خرج دبر راسك من الاخر. هذيك واقيلا بوشرة، يلا دابا وراكش على هذيك زوملتها، يلا زوملت التصويره دابا تزوملات ليا وعاد بانت ليا واقيلا هذيك بوشرة. لما خفت نكذب انا كنصحابها خت نوفل، تا زوملت التصويره عاد تزوملات ليا مزيان. جمع zoom، زومات، زومات التصويره، زومات التصويره، فهمتي؟ دابا درت ديك الجمع باللغة العربية الفصحى، فهمتي؟ هذا اللي كاين. كنطلب على الحلال، انا عزبه كما ولدتني امي، وخويا امام الجامع، ولدو راه العالمي في ال boxe الياس بويكا، وبنت خويا ingénieure، وبنات اختي كلهم à l'époque مهلين فيا، ما خاصني حتى شي خير، ولكن الوحدانية قتلاتني. شحال في عمرك لاله؟ انا زايدة في 69. 69. انا اول وحده في العالم كتقول عمرها، شي المراة مع الراجل بالكاغيط وما كتقولش عمرها. انا زايدة في 69 وما بيناش عليا صغيرة وزويونه. الله سيدي، شوف الا عندها الحق، حتى وحده ما كتبغي، ما فهمتش انا علاش البنات والعيالات ما تيبغيوش يقولوا l'âge ديالهم. عادي عادي، راه الله يكبرنا طاعة الله ورسوله، راه حنا كاملين كنكبروا، كاملين كنشرفوا، كاملين غنشرفوا، كاملين غنموتوا. الروج خصها شي ولد الناس يجي يسترها والله العظيم. السيدة مسكينه باغا غير الحلال، ما باغا حتى شي حاجة زعما اللي خايبة. سير اختي الله يسهل عليك، سيدي الله يزوجك ويحضرني في عرسك وقولي امين. اللهم امين. اش كيوقع لك ملي كتشرب؟ ملي كتشرب سعيد، ملي كتشرب اش كيوقع لك ملي كنت كتشرب؟ ما كنشرب كيلعب فيا ونطيح ونوض، نطيح ونوض، والله العظيم. ايوا. ما كنجي نبول كنبول خمسة البولات، الله الا فطر والله القفه لا ما كنفسخها. سكران والله العظيم، لعب فيا الشراب كيلعب في بنادم، كيطيح وينوض، طيح وتنوض. كذبت. ايه والله الا خمسة البولات في السر، والله ما كنفسخ القفاله. كوب لك دابا اخي سعيد شي كاس، كوب لك. لا لا، صافي صافي. كوب لك، كوب لك. لا صافي. كيعجبك يا سعيد. صافي، تنجي شي غرلاف نشرب شي غرلاف. داش ما تشرب. الا وصلتي اخويا البوله اخويا ما بقيتيش شارب، راه هو اللي شاربك ماشي انت اللي شاربه. الله يعفو عليك، الله يعفو عليك ويعفو على جميع المسلمين. والله لا اول مرة غنشوفوا هاد اللعيبة هادي بالله. بوكي. اوه. يلا يلا يلا، ومن تزوجت ما عاودناش. خويا مزيان، الله يسهل عليه، غادي في الحلال بعدا، غادي يخطبها وغادي يتزوج بها، تبارك الله عليها سيدي، الله يكمل عليهم بالخير. عطيها اخويا الالماس، حنا مالنا الا عنده مناش عطيها اخويا، راه كل واحد كيمشي على قد الجهد ديالو. عندك الملايين غتصرف على الملايين، عندك داكشي على قد الحال غادي تمشي على قد الحال، هذا اللي كاين، كل كيمشي على قد الجهد ديالو. السلام عليكم. وتبعك الحبيب لتلكوكي. الله يرحمك اش مشيتي بعدا، ما وصلتيش لهاد الوقت هادي، قسما بالله جا الوقت اللي ولاو العيالات كيقصروا بالرجال. قريش قريش يحبكم ما دارواش. لا خلاص خلاص. ليش معصبين؟ خلاص. عم جاي نصور. ايه شغالة بالله. هذا هو الراجل اللي كيحماقوا عليه العيالات، هذا هو الراجل المثالي، فهمتي؟ الراجل فهمتي المثالي والقدوة والو. حق الرب بابا جينا هو هذا. هو اللي تجي عنده صاحبته لابسه بيجامه ونهبط ونجيو للبحر. كاين شي مشكل زينة؟ ما كاينش مشكل. قرامت المشكل ما كاينش. وبالبيجامه وديال 30 درهما، 30 درهم. هاي بغض النظر على شنو واقع في هذا الفيديو هذا، انا معاها. انا كنبغي الانسان يكون spontané ويعيش الحياة الطبيعية. راه داك اللي كتلقاهم، شوف هذاك اللي كتلقاهم كيبقى يبينوا لك في الحوايج زعما ديال لوكس اللعيبة، راه حازق يعني باش نقول لكم من الاخر. بعد ملي عنده العاقه راه كتلقاه كيلبس عادي، كيخرج معاك بكلاكيطه. انا البنت كتعجبني تجيني بلا ماكياج، نجيكم من الاخر، تكون ديك الماكياج خفيف ما تكونش ملبزه، حتى ديك اللباس راه كتكون تكون لابسه لبسه عادية وصافي، فهمتي؟ ماشي شي حاجة زعما ديك باش تكون كطرطق باش تبين لك زعما راه زوينة، راه اللي زين زين. واخا تلبسي تنقول لك كوتشي. هادو واحد الفتيات جميلات يجب الحفاظ عليهم في الثلاجة ولا نحتفظوا عليهم في بعض الأماكن الباردة. توقف توقف. ها؟ فوطو معاك. مرحبا تفضل. هذا ديالي فوطو معاك. فهاد المواطن بغى يدير معنا واحد الصورة بهذا الجلباب، ضرب شي سير. كندير انا واحد الرقيصه، تعرف تعاودها؟ سير دير ايش؟ واحد الرقيصه نيجيريه. نيجيريه. واحد الرقيصه كتمثل على بعض الحركات العالمية والطبخ والطباصيل وداك الشيء ديال الفرشيطات. ها انت شوف عاود معايا، سير معايا رقيصه، رقص رقص معايا. الله صورت معك صافي، شي مشكل صورت معك صافي. كنتمنى لك واحد الليلة جميلة يا رب، الله يحفظك الله ييسر لك الامور. شوف فين وصلنا صاحبي والحموضيه. اللي بغيت تشهر والله ساهله بالله، اللي بغيت تشهر ساهله ساهله ساهله، فهمتي؟ غير عري الممتلكات ديالك وخلاص، دير راسك حمق، تفربل، حمضها، الله يسا غطلع صافي من الاخر. ما كاين با ولكن كاينه هذه عجبتكم؟ يلا نوضوا بحالاتكم، نوض نوض، دردبوا دردبوا غير. اللي فهم شي حاجة يفهمنا مع الدراري، والله ما فهمت شي حاجة بالله، صافي ما يكونش داكشي في راسي بعدا وصافي. Oh my God. انتم الحالة اللي عايشين فيها في هذا الحي هذا، انتم كتشوفوا بعينيكم، حشومه وعيب وعار. قلنا جالسين في دوار، ها انت يا الشيخ، ها انتم شوف، ها حنا غنخويو الدار دابا باش نمشيو نجلسو في الخلا. دابا ما فهمتش انا، دابا تا بالنسبة للمراقبه ما كايناش. راه اي واحد كيبغي يدير مثلا شي activité بحال هكا راه ما كاينش المشكل، راه يقدر يخدم راسو يدير الشوا، ولكن خصو واحد la hotte، كتكون واحد la hotte اللي كتجر ديك الدخان، وكيدير واحد la gaine ما كيخرجهاش في الشارع العام، لا واخا تكون الدار فيها حتى 5 étage كيطلع ديك la gaine، كتطلع حتى للفوق وكتبقى تلوح للفوق ديك الدخان بحال ديال المعامل مثلا، ما كاينش الاشكال. ولكن بحال هكا دابا تصورت في الدار ديالك، والله يحسن العوان، شي واحد مسكين ما عندوش، يلاه ولادو معاه في الدار وكيتشهاو كل نهار، تنقول لك طلعوا لك الريحة ديال الشوا، ويلي انت كل نهار توكل ولادك الشوا، راه ما يمكنش. يعني هاد الامور هادو والله العظيم بالله زعما لا حول ولا قوة الا بالله. خويلي الماء، ايوا انا خويلي الماء، انا شاده ال PC ما عنديش كيفاش ندير. طلع على كمارتك واخر انذار عندك المرة الجاية ما خدام عندي. علاش كدير بالسلامة؟ علاش شنو كدير بالسلامة ملي ما تخدمش عندي؟ شنو هو الدور بلات؟ شنو هو الدور ديالك في هاد الدار؟ شنو الدور ديالك تي؟ الدور ديالي الحمد لله انا مرا، انت كتبقى كديري شي راجل. حاجة، أنا توجد الفطور، تسدي ايوا حتى انا ما ديالك. صايماش، وسيري انا ما تلعبي. صايماش نوجد لك الفطور، توجد لي الفطور ودير اي حاجة بغيت. ما عجبكش الحال غتمشي لداركم. ملي انت ما بغيتيش دير فيك النفس، ملي انت ما بغيتيش دير فيك النفس وتمشي لداركم غدير داك الشيء اللي انا بجوج بكم منبطحين، بجوج بكم كتسعاو، بجوج بكم ما عندكم شخصية، بجوج بكم ما عندكش الوجه باش تحشموا. صافي شنو بغيتي اكثر؟ صافي هذا هو اللي كاين. ما خبعنا عليكم والو، والله ما خبعنا عليكم شي حاجة بالله. وحتى لنا يا اخواني اخواتي غادي نكونوا وصلنا لنهاية الحلقة. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا ب like، commentaire وال partage maximum مع اصحابكم. الحلقة القادمة تهلاو العشرين.